السلام عليكم. اليوم غنشوفو ولا هاد الفيديو هذا غنشوفو فيش وغنقارنوها بين الكاريوتيب. كنا شفنا الكاريوتيب، والفيديو اللي قبل شني شفنا الدياغنوستيك. شني فيه هادشي هذا، فيه الفيش وفيه الدوت بلوت، فيه سوتيرن بلوت وفيه الكاريوتيب. وشفنا الفرق بين ماكروليزيو وميكروليزيو. المهم ساعة تشوفوه واذا ما كنتوش شفتوه. المهم دابا هاد لي فيش هادي غنشوفوها وغنقارنوها بين الكاريوتيب. حتى الكاريوتيب غنشوفوها واخا كنت عدلتها. المهم باش نقارنو بين هاد لي فيش والكاريوتيب. ما علينا. لي فيش هي عندك هنا واحد لادي ان. هاد لي ان كنستخلصو هاد الادي ان هذا ياك. من بعد نعطيكم المراحل عندي. ملي كنستخلصو هاد الدي ان هذا عندنا كيكون عندنا لا سوند هادية. هاد لا سوند هادية هي اللي عاد ديتيكتي لنا ديك الموطع اللي مريض، ديك الموطع اللي فيه ميطاسيون. صافي كنعدلو الهيبريد ديناتيغاسيون ديالنا ديال الدي ان. يعني ديناتيغاسيون هي كيفترقوا ديك الدي ان دوبل بغا كيفترقوا لنا. من بعد كنعدلو الهيبريداسيون باغ لا سوند ديالنا. فاين هادشي هذا كيكون عندنا فين نقدروا نستعملوا هاد لا فيش في الميتافاز. اما في الميتافاز ولا انترفاز، اما في الميتافاز ولا انترفاز، عقلوا عليا. ولكن في الكاريوتيب شنو كنا شفنا انه هو كتبازا يعني كنعملوها في الميتافاز صافي. اما في الفيش كيكون عندنا كان هاد الدي ان هذا ولا الكروموزوم اللي كنزولو منه الدي ان، يعني كنحيدو منه الدي ان. كان كيكون عندنا كنستعملوه في انترفاس ولا ميتافاز هاد لا سوند صافي. اما في التيلافاز ولا في الفاز اخرين ما نقدروش، فهمتي؟ نقدروا نعملوها في الميتافاز ولا انترفاز. المهم هادشي هذا فهمتوه ياك. قلنا بازي سيغ هيبريداسيون. عقلوا على هاد بازي سيغ هيبريداسيون. دابا نشوفوا المراحل مزيان ونشوفوا داكشي مزيان. قلنا شنو هي لا سوند. لا سوند هي واحد لا دي ان. هاد لا دي ان سيكونس دو دي ان ماركي. هاد عقلوا مزيان هنايا تشوفوا المراحل. قلنا هاد لا سوند هي لا دي ان، هو واحد السيكونس دا دي ان ماركي با لا كولوراسيون. الكولوراسيون شنو هو؟ فليوريسونس. نعقلوا على فليوريسونس. ملي تسمعوا فليوريسونس ديريكت فهموا فيش. هاد لا دي ان هو كومبليمونتير كونتيان يعني عنده سولمون ليكزون، ما عندوش لي زانترون، عنده لي زيكزون صافي. نعقلوا على هادية. شنو كيوقعنا؟ مراحل ديناتيغاسيون، séparation de deux brins d'ADN. هاد séparation رسمتها هنايا باغ لا شالور، باغ الحرارة. من بعد كنعدلو إبريداسيون. كنعدلو إبريداسيون باش كندخلو لا سوند ديالنا. كندخلو هاد لا سوند هادي. ملي كنعدلو إبريداسيون، هاد إبريداسيون هي كندخلو لا سوند ديالنا. انسيتي فليوريسونس يعني كتكون هي ديك لا سوند هي كولوري، يعني ماركي باغ فليوريسونس. consiste à utiliser la sonde. طبعا utiliser la sonde marquée par fluorescence. قالك هنايا en hybridation avec la séquence cible. من بعد هاد لا سوند هادي كتبريدا مع السيكونس سيبل. السيكونس سيبل هي ديك السيكونس اللي كنديتيكتيوها، اللي كنديتيكتيوها هنايا، اللي ها هي هنايا كنديتيكتيوها صافي. من بعد شني كنعدلو صافي فيزياليزي، يعني كنشوفوها بواحد سكوب، واحد ميكروسكوب ايبي فليوريسونس. عقلوا على ميكروسكوب
ايبي فليوريسونس. صافي. في الكاريوتيب كنا شفنا شمن ميكروسكوب اوبتيك، اما هذا ايبي فليوريسونس. عقلوا عليه مزيان. دونك دابا شفنا المراحل وشفنا على من كتبازا وشفنا شنو هي التعريف ديال لا سوند، شفنا شنو هو ابريداسيون، وشفنا شنو هي ديناتيغاسيون. شفنا هادشي كامل. دابا اذا قال لك الاستاذ ولا الاستاذه هي شني علاش كنستعملوا هاد لي فيش، شني كديتيكتي لنا انومالي دو نومبر اي انومالي دو ستركتور. في الكاريوتيب شفنا كديتيكتي لنا غير انومالي دو نومبر، هنايا كديتيكتي لنا انومالي دو ستركتور اي انومالي دو نومبر، جوج الحاجات. فين كنستعملو كنعاودها فين كنستعملو هاد شني اسمه هاد لي فيش، من مرحله باش كنخرجوا ديك لا دي ان، وكنستعملو هاد لي التكنيك ديال لي فيش في انترفاس في الميتافاز ديال الكروموزوم، ميتافاز ولا انترفاس، عقلوا عليها. قال لك الفيش اذا سقسك شنو هي عندك هنا الفيش وعندك الكاريوتيب، شكون هو بلي بريسيز؟ كتقولوا بلي بريسيز هي فيش، لان هي كتخلنا نقدروا نستعملوها في لوكيس، ديتيكتيو لوكيس ولا لوكيس ولا لوسي، هي زعما هذا الجمع وهذا الفرق، يعني واحد سنترومير كروموزوم اونتير ولا او كروموزوميك ولا بغان. صافي. يعني هي بلي بريسيز، يعني زايده على الكاريوتيب في استعمالات ديالها. صافي. هادشي اللي كاين في الفيش. ومورا هاد الفيديو غنشوفو بي سي ار. ولكن قبل ما نشوفو البي سي ار هاد الفيديو هذا غنزيدو نشوفو الكاريوتيب، لان كنظن في الفيديو السابق ما كانش التصوير مزيان لان فهمتي كنت مريض. دابا مهم ما علينا، خلينا ما نشوفوا اللي مهم. قلنا جينيتيك كلاسيك الكاريوتيب، اما كنقولوا لا جينيتيك كلاسيك ولا الكاريوتيب، هي كنستعملوها في الميتافاز. يعني جميع الكروموزومات توت لي كروموزوم. قال لك لي زيتاب بريليفمون دو لا سيلول اي اون ديفيزيون، يعني حنا كنخرجوا لو سيلول في الديفيزيون. من بعد كنعدلوا لها البلوكاج بلوكاج دو ديفيزيون، كنبلوكيو هاد الكروموزومات يعني كنبلوكيو ديفيزيون هاد الكروموزومات في الميتافاز في البلاك ايكواتوريال كتكون في وسط لا سيلول هنايا باغ كولشيسين. من بعد كنعدلو واحد الشوك ايبوتونيك باش ديسبيرسي دو لا كروموزوم، حيت الكروموزومات كيكونوا في وسط لا سيلول. من بعد ملي كنعدلو تشوك ايبوتونيك بحال اللي كنفرقعو ديك لا سيلول باغ لو كي ال، صافي كيخرجوا لنا لا الكروموزومات. صافي. من بعد كنعدلوهم في وسط واحد لا لام، يعني ايطالمون اي فيكساسيون سور لا لام، واحد الزجاجه اللي كتكون تحت الميكروسكوب اوبتيك باش كنشوفوها سور لا لام ميكروسكوب. ساعه كنعدلو الماركاج ماركاج بوند، يعني كنعدلو لها الماركاج. من بعد كنعدلو يعني بروند بليزيور فوتو، كنصوروهم بزاف ديال الفوتوس. من بعد صافي ديكوباج، كنقطعو ديك التصاور وكنرتبوهم. صافي كلاسيفيكاسيون دو كروموزوم سولون لو طاي الى بوند، الطاي ديالو البوند ديالو. صافي هي ديتيكسيون انومالي دو نومبر. صافي انا عاودت لكم، و بون كوراج والله يعاونكم.